هذول اثنين يوم من الأيام مسكهم الحاكم. في القصص الحكايات هسه مو بالعادة ننقلها، بس نستفاد من عندها فد فائدة. مسكهم الوالي وصدر بهم حكم إعدام اثنينهم، قال لهم بعد 40 يوم وشنو؟ ونعدمهم، خلوهم بالسجن. فاثنيناتهم هذا خطية واحد من عندهم من البداية هم قطع الأكل والشرب، قالوا أنا بعد راح نعدم 40 يوم. يا عمي يجوز يجي عفو عام، يجوز يجي شوية، اعطينا مجال. فتغير حاله أول 3 أيام، الثاني ودع الحارس. وين تلقى لك واحد هيك يفهم الحياة؟ قال له أريدك تروح تبلغ الوالي، تقول له ترى هذا الشاب اللي سجنته، الرجل اللي سجنته، عنده فد إمكانية كلش كبيرة ما موجودة عند واحد.